بيبدأ فيلمنا النهاردة بمقدمة سريعة كده بيقولوا لنا فيها إن ممكن في بعض الأوقات تعمل حاجة كده بعفوية بس تقلب حياتك كلها، وده نفس اللي حصل مع رايلي في الفيلم ده، واللي بنشوفها في أول مشهد في الفيلم. بتصحى من النوم عادي جدا في أمان الله، بس بتتصدم لما بتلاقي نيد صاحبها نايم جنبها، وبتفضل شوية تحاول تستوعب الوضع اللي هي فيه وتتأكد إنها مش بتحلم وإن اللي هي فيه ده حقيقة. وبتقوم تبص حواليها وبتكتشف إن هما في ولاية فيجاس، وبتبص في إيديها وبتلاقي خاتم الجواز في إيديها هي ونيد، فبتعرف ان هي مش بتحلم وان اللي هي فيه ده حقيقه، وان هم امبارح لما كانوا سكرانين اعوذ بالله يعني بيتجوزوا بالغلط. بتحصل عادي يعني. وبتبدا رايلي تفتكر كل اللي حصل لها في اليوم اللي قبله، وبتفتكر صاحبتها ليلي وهي بتهنيها على التخرج بتاعها وبتقول لها ان نيت مش من النوع اللي هيناسبها خالص. وبنشوفها بعد كده وهي بتتكلم مع نيت اللي بيكون عاوزها تشتغل معاه عشان ده هيساعده في الشغل بتاعه، وبتفضل تتكلم مع نيت وبتقول له ان هي عندها مرض كده بيخليها اول ما تبدا تشوف اي دم بتتوتر وبيغمى عليها على طول، عشان كده هي مش هتعرف تبقى دكتوره زي ما امها عايزه. وبنشوفهم بعد كده هما الاتنين مع بعض وهم سكرانين ورايحين في دنيا تانية خالص. وبعدين بيرجع بينا المشهد مره تانية للواقع، وبنشوف رايلي وهي بيغمى عليها وبيفوقها نيت، وبعدين بنشوف رايلي وهي في الحمام وبتكون تعبانه جدا، وبيبقى نيت واقف عند الباب وبيتريق عليها عشان يعني فكره الجواز بتاعتهم خلتها تتوتر، لان هي لما بتتوتر بيغمى عليها. وبتبدا رايلي تقول له ما تفتكرش ان انا بنت طيبه وسهله كده، فبيرد عليها نيت وبيقول لها ان هو كمان مش طيب، وبيفضل يتكلم بقى عن صاحبته القديمه وانه كان مبسوط جدا معاها، وبيحاول يفهم اللي حصل ده كله حصل ازاي. وبنشوف رايلي وهي بتقول له ان عيلتها لما يعرفوا هيتضايقوا جدا، وبتقول له ان هم لازم يتطلقوا، ونيت بيوافقها ولكن بيفكر كده شويه وبيقول لها ان جوازهم مش شرط يكون فكره وحشه، لان هو محتاج لرايلي وكفاءتها في الشغل عشان ينجح الشركه بتاعتهم، وبيطلب منها تفكر في الموضوع لكنها ما بتفكرش غير انهم مستحيل يبقوا متناسبين مع بعض، ولكنه بيديلها فرصه تفكر. بنروح لمشهد تاني وبنشوف رايلي وهي رايحه عند ليلي عشان تاخد رايها في اللي حصل، وبنشوف ليلي وهي بتشجع رايلي على انها فرصه حلوه قوي، خصوصا ان كمان تكلفه العيشه في تنسي ارخص بكتير، وده هيبقى مناسب بالنسبه لرايلي. ولكن رايلي برضه بتفضل حاسه ان الموضوع غلط، ولكنها بتلاحظ ان ليلي بتبص للخاتم قوي، فبتقول لها ايه بتتاكدي انه حقيقي ولا ايه؟ بس ليلي بتقول لها انها مبسوطه بيها جدا لانها اول مره تعمل حاجه عفويه في حياتها، لانها على طول مخططه لكل خطوه بتخطيها. وبعد كده بنشوف رايلي وهي بتبص لصوره اخوها، وبنشوف بعد كده ام رايلي وهي بتكلمها وبتحكي لها عن نجاح ابن عمها وعن الانجازات اللي هو عاملها، فبتتضايق جدا رايلي وبتطلب من والدتها انها تبطل تقارنها بابن عمها. بس بعد كده رايلي بتوعدها انها هتبقى ناجحه جدا في يوم من الايام. وفي مشهد تاني بنشوف رايلي وهي في اوضتها وماسكه صوره اخوها وقاعده بتتكلم معاه وتحكي له كل اللي حصل لها، وبتطلب منه ان هو يديلها اشاره لو كان اللي هي بتعمله ده صح. وفي نفس الوقت ده بيرن التليفون بتاعها وبيبلغوها بوظيفه جديده. وبنشوف تاني يوم رايلي وهي داخله كافيه كده وبتطلب مشروب معين، ولكن واحد من اللي موجودين هناك بيسمعها وبيقول لها انها مش هتلاقي المشروب اللي هي عايزاه ده هنا. ولما بتبص عشان تشوف مين اللي بيتكلم بتلاقي ان هو شاب وسيم جدا، وبتطلب حاجه تانية بدل اللي هي كانت عايزاها. وفي اثناء ما هي مستنيه المشروب بتاعها بتقعد وبتبدا تتكلم مع الراجل ده، وبتقول له ان ده اول يوم ليها في سيدار فولز، وبتقعد تتكلم معاه شويه وبيكون واضح على الراجل ان هو مبهور باسلوبها، وبيبداوا يتكلموا في شويه مواضيع مختلفه، وبتساله لو كان قاعد في المدينه دي، ولكنه بيقول لها ان هو سابها وبيعرفها انه عمل تطبيق للخدمات الماليه في سياتل. والحوار بينهم بيتعمق قوي لدرجه انه بيحكي لها عن علاقته مع والده وانها مش كويسه خالص، وان والده اتجوز واحده اصغر منه ب10 سنين وده بوظ العلاقه بينه وبين والده اكتر. وبتبدا رايلي برضه تتكلم وتقول انها حاسه بالذنب بعد لما اخوها الصغير مات، وبتقول شويه كلام ملهوش لازمه لحد ما بتفوق لنفسها وبتاخد بالها انها بتتكلم مع واحد غريب، فبتعتذر عن الكلام اللي هي قالته اللي ملهوش اي 30 لازمه ده، ولكنه بيقول لها ولا يهمك. وفي نفس الوقت ده بتجيله مكالمه وبيكون لازم يمشي، وبيسالها عن اسمها وبتقول له ان اسمها رايلي، وبيقول لها ان هو مبسوط جدا بالكلام معاها. وبعد كده بنشوف رايلي وهي ماشيه وبتتصل بصاحبتها ليلي عشان تحكي لها كل اللي حصل معاها، وبتقول لها انها حاسه بالذنب عشان حاسه ان هي معجبه بشخص غريب وهي متجوزه دلوقتي، وكمان انها المفروض تركز على حياتها المهنيه اكتر لانها مش محتاجه راجل عشان يخليها سعيده يعني. وبعد شويه من الكلام بتقفل رايلي المكالمه مع صاحبتها وبتروح تدخل مبنى كده وموظف الاستقبال بيرحب بيها جدا. وفي ناحيه تانية بنشوف والد نيت وهو بيطرد موظف كده من عنده، وبنشوف والده نيت اللي اسمها فاي وهي رايحه الباك اللي هو يبقى ابو نيت، وبتقوله ان عندهم مشاكل كتيره جدا في الشغل لكنه بيتجاهل الكلام اللي هي بتقوله. وبعدها بنشوف موظف الاستقبال وهو داخل برايلي وبيبدا باك يعرفها على نفسه، وبتبدا هي كمان تتعرف عليهم، وبتتصدم لما بتلاقي نيت داخل في اللحظه دي لانها ما كانتش تعرف ان الشركه اللي هي داخلها دي بتاعت اهله، وطبعا من التوتر بيغمى عليها. ولما بتفوق بتلاقي حواليها ناس كتير، وبتقول لنيت انها كانت فاكره ان اخر اسمه هو فيشر لكنه بيقول لها انه استخدم لقب من اسم امه. وبعدها بقى لما بتفوق وبيبدا نيت يعرفها على اهله بيضرب نيت بقى القنبله
القنبلة الكبيرة لما بيقول ان هما الاتنين متجوزين، وطبعا الكل في المكتب بيكونوا مذهولين من اللي سمعوه، وبيكون نت شايف ان هو علشان يخليها تيجي للشركة ويستفاد من الكفاءة بتاعتها لازم يماطل في الطلاق، وان هما يفضلوا متجوزين لفترة اطول شوية. وبعد كده بتبدأ رايلي تشوف شغلها بقى في الشركة، وبتقول ان هي مش موافقة على سياسات الحقوق اللي موجودة، وبتطلب من نت ان هي لازم تتغير. ولما بتبدأ تتكلم في الشغل بيبقى نت مبسوط جدا لانه يعتبر رشاها عمليا، لانه قال لها انها هتقعد في مكان من غير ايجار، وان هما كمان هيساعدوها تسدد القروض بتاعتها بسهوله. وفي الوقت ده بتدخل عليهم ايميلي اللي هي بتكون صاحبه نت القديمه، ولما رايلي بتقدم نفسها على انها زوجة نت بيكون واضح عليها انها متعصبه ومتضايقه جدا، فبتعزمها ايميلي هي وصاحبها اندرو انهم يجوا يتعشوا معاهم. وبعد كده بنشوف نت وهو واخد رايلي على بيته، وبنشوف باك وهو بيتكلم مع نت وبيعتذر له علشان ما قدرش يحضر حفله التخرج بتاعته، وكمان بيقول ان الجواز بتاعه كان سريع جدا ومن غير عيلته. فبيقول نت ان رايلي بنت مميزه جدا بالنسبه ليه، وبيسال باك رايلي عن التخصص بتاعها في جامعه ستافورد، فبتقول رايلي ان التخصص بتاعها هو التسويق الواعي، وبتبدا تشرح ان ده بيسمح للمستهلكين ان هم يتواصلوا مع الشركات بشكل افضل. وبتقول رايلي ان العلامه التجاريه بتاعتهم لازم تتغير، وان منظورها هيضيف قيمه تانية لقسم التسويق بتاعهم، وفاي بتكون مأيداها جدا وبتقول لها ان هم محتاجين فعلا للفكر الجديد. وبعد كده بنشوفهم وهم قاعدين مع بعض وبيبداوا يتناقشوا مع رايلي عن افضل استراتيجيه عشان يحسنوا الشراء المناسب للمحلات. وبتقول فاي ان هي هتدي رايلي ونت سيدرا فولز، بس ده لو قدروا ان هم يوصلوا لخطه تغيير الموازين. وفي وسط الكلام بتذكر فاي ريس اللي هو بيكون اخو نت، وبتتصدم رايلي لما بتعرف ان نت عنده اخ، وبتتصدم للمره التانية لما بتعرف ان اخوه ده هو نفس الراجل اللي هي قابلته في الكافيه الصبح. وبنشوف في مشهد تاني رايلي وهي بتكلم صاحبتها ليلي وبتحكي لها الموقف اللي هي فيه، واللي بتضحك على الوضع اللي هي حطت نفسها فيه. وفي ناحيه تانية بيدخل باك على رايلي وبيقعد يتكلم معاها شويه، ولما بيسيبها وبيمشي بنشوف ان فاي كانت واقفه بتسمع هما بيقولوا ايه. وبعد شويه بنلاقي رايلي شافت ريس وبتساله هو ليه ما قالهاش هو مين، فبيرد عليها ريس بسؤال ويقول لها وانت ليه كمان ما قلتليش انك متجوزه. وبتبقى لسه هتتكلم في اللحظه اللي بتدخل عليهم فاي وبيكون معاها نت، وبتقول لها ان هي سعيده جدا بوجودهم مع بعض. وبنشوف ريس وهو بيهني اخوه بيقول له هو ليه ادالها الخاتم بتاع والدته، ولكن نت بيقول له ان الموضوع مش زي ما هو فاكر، وانه بيستخدمها شويه وقت مش اكتر. وبيكون واضح ان الوضع بينهم هما الاتنين متوتر جدا. وفي مشهد تاني بنشوف نت وهو بيساعد رايلي في انها تسحب شويه صناديق تقيله كده للبيت، وبنشوف رايلي وهي قاعده لما بيدخل عليها نت وبيقول لها ان الاوضه بتاعتها جاهزه، وبتشكره رايلي على ثقته فيها عشان هو ادالها خاتم والدته. لما بتعرف ان الخاتم ده كان بتاعها، وبيقول لها ان الخاتم ده في الاول كان لايميلي. وبعد كده بنشوف نت ورايلي وريس وهم بيتناقشوا في الخطه اللي عملوها، وبيسالها ريس لو كانت اشتغلت قبل كده في مجال المبيعات، وبتقول له رايلي ايوه ان هي اشتغلت قبل كده في المجال ده. وبيحاول ريس يعرفها ان اي غلطه هتحصل ابوها هيحط اللوم عليها هي، فبيتدخل نت وبيسال اخوه وبيقول له هو انت ليه متحامل قوي كده على ابونا، فبيرد عليه ريس بسؤال وبيقول له وانت ليه على طول بتدافع عنه. وبيقطع الحوار ده اتصال كده بيجي الريس اللي بيكون والده بيقول له ان هو عاوز يشوفه. وبنشوف رايلي وهي بتجهز المكتب بتاعها لما بيدخل عليها واحد وبيقول لها ان اسمه دي ماركوس، وبيدي لها شويه تعليمات عشان توسع نطاق المتجر بتاعها، وبيقول لها ان دي الاوامر بتاعه نت، وبيقول لها ان هي لازم تروح عشان تشوف احوال متجر اللي اسمه سيدرا فولز، وطبعا ده كله بناء على اوامر نت. وبيدي لها هدوم معينه تلبسها كده، وبتكون متحمسه جدا للي هتعمله. ولما بتوصل للمتجر ما بتلاقيش المدير هناك، فبتاخدها واحده اسمها ماريا عشان تعرفها على احوال المتجر. في مشهد تاني بنشوف نت وريس وهم بيلعبوا كره السله، وبيبدا ريس يسال اخوه شويه اسئله على رايلي، ولكن نت ما كانش فاهم الغرض من الاسئله دي. وبنرجع تاني لرايلي في المتجر وبنشوفها بتقابل بنت صغيره اسمها ايميليا، واللي بتكون تايهه من اهلها، وبتحاول ماريا انها تدور على امها لحد ما بيجي تيد مدير المتجر وبيرحب برايلي. وبيتغير بينا المشهد وبنروح لاوضه الاستراحه اللي موجوده في المكتب، وبنشوف رايلي وهي بتتكلم مع دي ماركوس عن اوضاع المتجر اللي بتكون مش كويسه خالص، وكمان بتقول ان تيد مش مناسب هناك. ودي ماركوس بيقول لها ان تيد يبقى ابن اخو فاي، وده السبب الوحيد اللي مخليه موجود هناك. وبيبدا يقول لرايلي انها تحذر قوي من باك، وبتيجي رايلي ماشيه وبتلف وراها، فبتقوم خابطه في ريس وبتقع القهوه منها على القميص بتاعه وبتبهدله. فبتعتذر رايلي وبيحاول ريس ان هو ينظف هدومه، فبتقول له رايلي ان القميص بتاعه مش هينضف كده، فبيخلع ريس القميص بتاعه عشان ينضفوه. ولكن نت بيدخل عليهم في الوقت ده وبيفهمهم غلط، وبيحاولوا ان هم يشرحوا الموضوع، لكن واضح ان نت مش مهتم، وبيقول لهم ان هم خسروا 10 متاجر تانية. وبتوريها ايميلي ان اخبار جوازها من نت انتشرت في الجرايد، فبتتضايق رايلي وبتقول له انه اهلها ما يعرفوش، ولكن نت بيقول لها ما تقلقش. وبعد كده بنشوف رايلي اللي بتبقى متخفيه في زي عامل في المتجر،
وبتشوف إيميليا وهي قاعدة بتقرأ في كتاب وبتقعد تتكلم مع البنت الصغيرة دي شوية. وفي مشهد تاني بنشوف رايلي وهي بتودع نيت اللي بيكون مسافر لشغل مع إيميلي، وبعدها بنشوف رايلي في المطبخ واللي بتكون بتتكلم مع نفسها وبتقول إنها مش مهتمة يعني لو حصل أي حاجة بين نيت وإيميلي. وفي وسط ما هي بتتكلم مع نفسها كده وسرحانة بتجرح إيديها، وأول ما بتشوف الدم بتتوتر بسرعة وبتحس بالدوخة وبتتصل بريس بسرعة ولكن بيغمى عليها وهي بتكلمه. ولما بتفوق بتلاقي ريس قدامها وهو بيحاول يداوي الجرح اللي في إيديها وبتشكره رايلي على اللي هو عمله، وبيقول لها ريس يا ريت إنها تبعد عن السكاكين أو أي حاجة حادة. وفي مشهد تاني بنشوف رايلي وهي قاعدة بتاكل مع فاي واللي بتسألها عن أحوال المتجر، وبتقول لها رايلي إن الوضع هناك مش أحسن حاجة ولكن في موظفة كويسة هناك اسمها ماريا وإنها تنفع أول منصب المدير وإنهم ممكن يلاقوا شغل تاني لتيد. وبتفضل تتكلم معاها فاي وبتقول لها إن إليزابيث اللي كانت زوجة باك كانت ماسكة الشغل كويس جدا ولكن كل حاجة انهارت بعد وفاتها، وبتقول لها ان نيت عامل زي باباه عاوز حد يساعده وانها مناسبة جدا مع نيت. بيتغير المشهد وبنروح لأوضة الاستراحة اللي موجودة في المكتب، وبيتصل باك بدي ماركوس وبيطلب منه انه يعمل حاجة ولكن لسه مش عارفين هو طلب منه ايه بالظبط. وبالليل بقى بنشوف ليلي وهي بتتكلم مع رايلي اللي بتقول لها ان عندها خطة وبتحاول تخلي فاي توافق عليها لانها حست كده ان فاي بتلف وتدور عشان عايزة تبقى هي الرئيس التنفيذي، ولكن ليلي بتقول لها انها مش محتاجة انها تعمل ده كله ولا محتاجة انها تخاف عليهم اصلا وانها تقدر ترجع بيتها في اي وقت عادي. ولكن رايلي بيبقى عندها خطة تانية، وفي اللحظة دي بيقول الامن اللي معاها ان كل حاجة مقفولة ولسه ماشيين بيسمعوا صوت حركة، فبيروح الامن علشان يشوف في ايه، فبيشوف ماريا وايميليا وهم قاعدين على السرير في المتجر. فبتبدا رايلي تعرف ايه قصتهم، فبتقول لها ماريا انها بتشتغل هنا من لما كانت في الثانويه ومش قادره انها تواجه المجتمع بتاعها في الكليه لانها كانت حامل وانهم كانوا عايشين مع والدتها، ولكن والدتها توفت من قريب ولانها ما قدرتش تتحمل مصاريف الايجار فاضطرت انها تبات في المتجر. فبتسالها رايلي ليه ما حاولتش انها تبقى مديره لانها شايفه انها كويسه جدا في الموضوع ده، ولكن ماريا قالت لها انها مش عاوزه كده. وفي مشهد تاني بنشوف ان رايلي بعتت حد لريس يقول له انها محتاجه تتكلم معاه، ولما بيوصل لمكتبها بيجي رايلي مكالمه من اهلها واللي بيكونوا اكتشفوا جوازها، وقبل ما ترد بيجي ريس وبيقطعها وبيسالها هي ليه ما قالتلهوش ان ماريا عايشه يعتبر في المتجر، وبيسيبها وبيطلع بسرعه وبتحاول تتصل عليه ولكنه ما بيردش عليها. فبتتصل رايلي بابوها وبتقول له على كل حاجه حصلت وازاي الجوازه دي حصلت اصلا، وبتحكي له كل حاجه. فبيشجعها والدها وبيقول لها انه متعودش منها على الاستسلام، فبتشكره رايلي وبتقفل. بنروح بقى المشهد تاني وبنشوف اجتماع المساهمين في المكتب، وبنشوف ايميلي وهي بتقدم عرض تقديمي ورايلي بتيجي متاخره وبتقف جنب ريس وبتشرح له انها ما كانتش تعرف ان ماريا عايشه في المتجر وانها شخص كويس جدا، ولكن بيقول لها ريس انها تسيبه يتعامل هو مع الموضوع، واكدت ان هي مش عاوزه تاذي الشركه ولا العيله. وبعد كده بتخلص ايميلي العرض التقديمي بتاعها وبيقف باك وبيبدا يتكلم ويقول ان الشركه زي العيله وان اهم حاجه للموظفين اللي شغالين ان يكون عندهم ولاء، ولكن بتقطعه فاي اللي بتحس ان هو هيعمل حاجه هي مش عايزاها، وبتستغل الفرصه عشان تقول لهم عن الخطه اللي عملها نيت وريس ورايلي عشان يساعدوا في تغيير شركتهم. وبعدين قالت ان هم هيقولوا عن الخطه دي في الاجتماع التاني. وفي مشهد تاني مختلف بنشوف رايلي وهي بتقدم افكار الاعلانات اللي قدرت انها توصل لها، وبيتفقوا كلهم على ان الاعلانات كويسه ولكن هم مش عاوزين يستعجلوا. وبعد كده بياخدوا بالهم ان هم اتاخروا جدا، فبيمشي كل الموجودين ما عدا رايلي. بتقول انها محتاجه تناقش بعض الميزانيات مع ريس. وبعد شويه ريس وهو جايب القهوه لرايلي اللي بتكون لسه سهرانه شغاله، وبيتكلموا كده عن تدريب اداري مع دي ماركوس على حاجه ممكن الموظفين يعملوها. ولما ريس بيشوف ان رايلي تعبت بياخدها عشان يوريها حاجه بره، وبياخدها المكان وبيقول لها ان والدته هي اللي عملت المكان ده عشان يستريح فيه الموظفين بعد ما يقضوا يوم طويل، وبيكون المكان ده بيطل على شكل النجوم في السماء. وبتقول له ان اخوها علمها الابراج وانها عارفه ان هو هيكون فخور باللي بيعملوه. وبيقول ريس انه عارف ان نيتها كويسه وانها عايزه تعمل حاجه كويسه ولكنها مش هتقدر تنقذ الشركه، وانه مش عاوز ان هي تحط املها على حاجه وبعدين تفشل. وده بيخلي رايلي تقول له انه ما يقدرش ان هو يتوقع حاجه لسه ما حصلتش، وان الموضوع دايما مش بتمشي زي ما احنا حاسبينها. وبتقول له انه فاهم الدنيا ماشيه ازاي في الشغل، وانه اكيد اتعلم ده من والدته، وانه لسه لحد الان في الشركه لانه عارف ان والدته حطت كل تعبها في الشركه دي. وتاني يوم بقى في الشركه بنشوف باك وهو قاعد بيقلب في شويه ورق كده، وبيقول لدي ماركوس ان هو عاوز رايلي تخرج من المكتب في اقرب وقت. اما في البيت بقى بيكون عيد ميلاد فاي وبيكون الكل بيحتفل معاها، وبتقطع فاي كيكه، وبنشوف رايلي وهي رايحه المطبخ عشان تغسل السكينه، وباك بيروح وراها وبيتهمها انها خدعت نيت عشان يتجوزها، وده لانها عليها ديون كتيره. وفي الوقت ده بيدخل ريس وبيسال ايه اللي بيحصل، فبيقول له باك ان عليها ديون كتيره قوي. فبتتحرج رايلي وبتخرج بسرعه وبيجري وراها ريس، وبيقول لها ان الموضوع ملوش علاقه بالفلوس، ولكن باك خايف لان افكارها بتعجب فاي وان ده ممكن يعمل له مشاكل مع مجلس الاداره. وبيقول لها ان الوحيده اللي كانت تقدر تغير وضع الشركه
هي امه، ودلوقتي هم محتاجين لوجود رايلي. وبيتغير المشهد وبنروح لاجتماع المساهمين التاني، وبتبدا رايلي تقدم عرض تقديمي لافكارها، وبنلاحظ ان اللي موجودين كلهم بيحبوا افكارها. وبعدين بيروحوا للمتجر عشان يبداوا يعرضوا التحسينات اللي عملوها في المتجر، وبيبداوا يتكلموا عن النظام اللاسلكي الجديد وانهم هيرقوا اوضه الاستراحه بتاعه الموظفين، وكمان ممكن اللي شغالين يشتغلوا نظام دوام جزئي عشان يخلصوا دراستهم الجامعيه، وانهم كمان هيقدموا تكلفه رعايه. وبنشوف باك اللي بيقول ان افكارها هتخليهم يفلسوا، ولكن الكل بيدافع عن وجهه نظرها، وبتطلب رايلي من مجلس الاداره انه يثق فيهم. وفي مشهد تاني بقى بنشوف باك وهو بيتكلم مع دي ماركوس، وبيساله ليه ما بوظش الخطه بتاعتها مع انه اداله فلوس، ولكن بيقول له ان ريس دفع له اكتر منه. وبنشوف بقى رايلي وهي بتتكلم مع ليلي وبتهنيها على اللي هي عملته، وبتسأل عن ريس، ورايلي بتقول لها بانه مش مهتم بيها. وبعد كده بتقفل المكالمة لانها كانت رايحة تتعشى مع نيت في نادي، ولما بتلف بتلاقي فاي وراها، واللي بتقول لها ان طول ما هي مع نيت ريس عمره ما هيعترف لها بمشاعره. وبتسيب رايلي اللي بتبقى واقفة مش عارفة تتكلم تقول ايه. ولما بتوصل رايلي مع نيت للنادي بتسأله لو كان جابها معاه عشان يخلي ايميلي يتغير عليه، لكن بيقول لها لا طبعا. ورايلي بتتفاجئ لما بتلاقي الكل موجود هناك وعاملين لها مفاجأة، وبتقول لها فاي ان ريس اللي خطط للكلام ده كله لان متعملهاش حفلة لاستقبالها. وبيبقى نيت لسه هينده على ايميلي، فحد بيجي وبياخد لرايلي ونيت صورة مع بعض. وبعد الصورة بتروح رايلي لريس وبتشكره على اللي هو عمله، وبيقول لها ان هم لسه ما خلصوش، وبياخدها وبتتفاجئ لما بتشوف اهلها وبتحضنهم، وبتكون مبسوطة بوجودهم وبتقعد مع والدتها لوحدهم، واللي بتقول لها انها فخورة بيها جدا. وفي الوقت اللي بتبقى فيه رايلي مع اهلها بيجي ريس عشان يطمن عليهم، وبيسيبهم ابو رايلي. وبنشوف رايلي وهي بتشكر ريس مرة تانية، وبيقول لها ان دي اقل حاجة ممكن يعملها عشان يرحبوا بيها. وبتيجي فاي وبتستدعي رايلي ونيت على المسرح، وبتبدأ رايلي تقول شوية كلام، وتقول انها محظوظة انها عندها اهل بيحبوها، وبتقول انها ممتنة جدا للعيلة الجديدة بتاعتها، لكنها ما بتبقاش بتقول الحقيقة. وفي وسط الزحمة دي بتكون ايميلي خلاص هتمشي، فبياخد نيت الميكروفون وبيعترف بانه لسه بيحب ايميلي، وبيقول ان هو غبي عشان اتخلى عنها. وبيرجعوا لبعض، ولما ريس بيشوف اللي بيحصل ده بيتعصب جدا وبيجري على نيت وبيضربه، ولكن رايلي بتجري عليهم بسرعة وبتقول لريس ان هي ما بتحبش نيت اصلا، وانها عارفة ان هو كمان ما بيحبهاش. وبيبدأ يسأل ريس وبيقول له هو انتوا بتهزروا ولا ايه؟ ولسه هتحاول تشرح الموضوع ريس بيسيب المكان، وبنشوف فاي اللي بتتعب فجأة، وبيتغير بينا المشهد وبنشوف رايلي وهي بتكلم امها وبتقول لها ان فاي كويسة بس الدكتور قال انها هتاخد شوية وقت على ما تتحسن. وفي الوقت ده بتفوق فاي وبتشوف رايلي وبتسألها لو كانت هتمشي، ولما بتقول لها رايلي انها ناوية انها تمشي فعلا بتقوم فاي تقعد وبتقول لها هو انت مجنونة، وبتقول لها انها لازم تحارب عشان اللي هي عايزاه، وبتطلب منها تقوم تدور على ريس. وبنشوف رايلي وهي رايحة للمكان اللي عملته والدة ريس للموظفين، وبتلاقي ريس هناك وبتقول له ان هو الشخص الوحيد اللي شافها على حقيقتها. وبيقول لها ريس انها من المرة الاولى اللي شافها فيها قال انها مش ممكن تفضل متجوزة نت، وبيعترف لها ريس ان هو بيحبها، بس المرة دي مفيش تظاهر بالحب تاني. ولحد هنا بيخلص فيلم النهاردة. لو عجبك فيلم النهاردة ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصل كل جديد. اشوفكم الفيديو الجاي، سلام.